السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات المتتبعين الكرام، أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم، عواشركم مبروكه. كي دايرين؟ كلشي بخير. جيت غير نوريكم انا البديل ديالي باللحم، عوض ما ندير اللحم ندير حاجة اخرى، لانه اللحم انا وليت خالعني الصراحة، ما نكذبش عليكم. ولكن لا سمح الاخنوش البقر ديالنا داه لينا برا وجاب لينا الكاموس، لا ما عرفتش هذاك المرض. الصراحة انا كنشوف الفيديوهات في تيك توك وتنشوفهم في سميتو، انا عدفت اللحم ما بقيتش قادرة ناكلو. المهم نوريكم ها البديل ديالي، بسم الله. قال لك اللي عنده عباب واحد الله يسدو عليه. طويجين درت فيه الكفتة ديال بيبي، درت لها العطرة مزيان، العطريه مزيان، والربيع والثومه، درت الحامض، الفلفله، شوية الجلبانه، بصيله، وانا نزيد عليها مطيشه محكوكه. احسن ليا من هذاك اللحم والله العظيم. انا ما نكذبش عليكم، ما بقيتش حامله اللحم ندور به بتاتا كما كان نوعو، وليت نعيفو. المهم الاولى والاخرى ما نسمحوش الاخنوش اللي دار لنا هاد المشاكل. كنا عايشين في بلادنا بخير، اللحم موجود، خضرة موجودة. دابا ولينا اش غنقول لكم، ولينا كنرقعوا الوقت وصافي. ونتمنى ال partage لهذا الفيديو توصل الرسالة اللي على بالكم. والى اللقاء. وما تنساوش ديروا الكفتة ديال بيبي، الدجاج، الحوت، الخضرة بوحدها احسن من هذاك اللحم اللي باقي ما عرفناش المصدر ديالو منين.